مرحبا، شكلك جديدة هون. قولي لي شو صفك وأنا رح حلل لك المشكلة. أختي عم تسجل هون وأنا عم استناها. حلو كتير، خلينا نتعرف. أنا مراد. وأنا اسمي سمر. وشو رأيك ناخذ أرقام بعض؟ قصدي منصير رفقة. إذا مشتاقة للدراسة خليني سجلك هون. شو في أحلى إنه شوف مرتي ناجحة؟ عن إذنكم. لا تخربي اللعبة. انتو أهل اسطنبول دائما هيك؟ ليش شو بنا؟ عنا بيقولوا إنه مو كل طير بيتاكل لحمه. بعتذر منك، ما قدرت أمسك حالي. هون بيقولوا عذر أقبح من ذنب. ما بعرف بس كأنه في شي ما مفهوم بيناتنا، كأنه نبضات قلبك عم تزيد وانت معي. أنا عم أحكي عن جد، أنا عم حس بهذا الشي بدون أي كذب. بالله عن جد؟ ما بقي غير تقلي تعي نتجوز. مستحيل هذا الشي، أنا أصلاً متزوج.